السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم في تطبيق جديد، تطبيق تغيير الصوت في الرسائل الصوتية، ماسنجر، واتساب. رابط التطبيق سوف تجدونه في صندوق الوصف. ندخل إلى التطبيق، نختار اللغة، نختار على سبيل المثال اللغة العربية، ثم نكتب السلام عليكم على سبيل المثال، ثم نضغط على الأيقونة التشغيل. السلام عليكم. السلام عليكم ومرحبا بكم. ثم بعد ذلك نبعث الرسالة، نختار واتساب أو ماسنجر أو إيميل أو تليجرام. نختار على سبيل المثال الواتساب، نختار الشخص المرسل إليه، ثم بعد ذلك نضغط مشاركة إرسال. العملية سهلة جدا. أتمنى أن ينال الشرح إعجابكم. نلتقي في فيديو آخر وتطبيق آخر إن شاء الله.